تدري اليوم أسوأ يوم بتاريخ العراق؟ خير يا ستار. اليوم ذكرى اعدام الشهيد صدام. قصدك الجريدي؟ لا تحكي عليه رجاء، على الأقل كان عندنا أمان. صراحة أنا وياك بهذا الجانب. من قضية حلب جراح بيها الأطفال والنساء، وقضية إبادة الكرد الفيلية، قضية الأنفال، قضية الدجيل، المقابر الجماعية، قمع الانتفاضة الشعبانية، إعدامات الشوارع، حرب 8 سنوات ومليون شهيد، غزو غاشم لحد الآن ندفع ديونه، مجاعة، حصار، ضرب ضريح الإمام الحسين، قتل المراجع، العلماء، المثرامة، التيزاب. ترى الشعب العراقي كان له هيبة بسببه. اي كان يشبه شعب كوريا الشمالية حاليا إذا مو أسوأ. اي بس يبقى صقار لكل العرب. اي واضح، بحيث لقوه قاتل بالمجاري، عاد لو منتحر مثل هتلر، عمي لو عاض اللايت من كانوا يفحصونه بوساخته كم كان قلنا قاوه. تمام، هسه هو مو زين، معناها انت عاجبتك هاي الحكومة الجديدة. اثبات الشيء لا ينفي ما عداه، وهاي الحكومة لو بيها خير كان ما سدت المرجعية بابها بوجوههم. وليش المرجع ساد بابه بوجه السياسيين؟ لأن سقطت كل الأقنعة وانكشفت أهل المنفعة، واللي يخون بمرجعه بوجهه باب الصحن سده. انت الأسد يا بالحسن وابنك أسد ثاني، بخت العراق وشارة السيد السيستاني. ما يخسر بحربه وتدعي الصحبه، يم بابك اشعدها، يم بابك